أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال يا نوح إنه ليس من أهلك إنه عمل غير صالح فلا تسألني ما ليس لك به علم إني أعظك أن تكون من الجاهلين. قال رب إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم وإلا تغفر لي وترحمني أكن من الخاسرين. قيل يا نوح اهبط یا دونوں ہا پر جاتے ہیں ہا پر جاتے ہیں یا دوسری والے پہ ہا پر جاتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قیل یا نوح اهبط یا نوح اهبط یا نوح اهبط یا نوح اهبط بسلام منا وبركات عليك وعلى أمم ممن معك وأمم سنمتعهم ثم